السلام عليكم الإخوان والأخوات متتبعين قناة خياطة لجميع الأذواق، قناتي وقناتكم. اليوم غادي نشوفوا واحد la vidéo جبت لكم طريقة كيفاش نبدلو الزيت من la machine، كيفاش نديرو nettoyage la machine د الخياطة، ماكينة ديال piqueuse، كيفاش نبدلو لها الزيت وكيفاش نديرو لها nettoyage من القلب ديالها وعلى البرا ديالها. هانتوما خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة، وكنتمنى هاد la vidéo هذا يعجب الجميع. واي حاجة خليوها لي عافاكم في التعاليق، انا راه كنقرا التعاليق ديالكم. اي فيديو بغيتوه خليوه لي في التعليق وننزلو لكم. وسمحوا لي اذا كنت كنتعطل عليكم في التنزال ديال الفيديوهات، لان عندي شي ظروف، داكشي علاش كنتعطل عليكم شوية ما كنزلش. فالله يجازيكم بخير، يتعاونوا معايا. المهم بقاو معايا دابا غنمشيو نشوفوا كيفاش نديرو nettoyage. باش ديما تكون la machine ديالنا نقية ومهليين فيها، بلا ما كنجيبو لها، بلا ما كنجيبو technicien. يعني كل مرة خاصنا نجيبو technicien باش يقادنا la machine، وكاين اللي تيخربق فيها تيخسرها. يعني اي واحد خصو يكون عارف كيفاش يقاد la machine ديالو راسو، حيت la machine الا كثروا فيها بزاف ديال اليدين كتفسد، خصوصا الا بقى يجي لها المعلم مورا معلم مورا معلم، هي كتخربق هذيك la machine ما كتبقاش خدامه مزيان. فمن الاحسن اننا الحوايج البساط نديروهم من روسنا، مثلا كيفاش نبدلو البرا، كيفاش نبدلو الصباط، كيفاش نديرو nettoyage، كيفاش نشوفو الخيط الا تخرص، كيفاش نقادو ال tension. هاد الحوايج هادو تيخصنا نكونو حنا عارفينهم. وعاد سنان la machine، سنان ديالها الا ما كانوش ديما نقايه فهي la machine ديالك ما كتبقاش مزيانه، كتولي كتقبط لك الثوب، كدير لك بزاف ديال الحوايج. فديما خصك تكون دير nettoyage la machine، تكون نقية، السنان ديالها نقايه، ما فيهاش الخمله، ما الزيت ديالها ما قديمش. هذا باش كتبقى la machine ديالك مزيانه وكتعرف شنو فيها زعما. هذا هو اللي كاين الاخوان، وصافي نشوفوا طريقه، نمشيو للطريقة نشوفوا كيفاش نديروا nettoyage. وسمحوا لي الا طولت عليكم la vidéo، حيت بغيت ندير شرح مبسط، وكنتمنى ان الشرح ديالي ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله على بركة الله. كناخدو نديرو nettoyage على برا ديال la machine كاملة بواحد le produit اللي كنشريوه النيت ديال la machine. الداخل ديال la machine كنمسحو الزيت اللي تيكون فيها قديم، كنحلو واحد الاخرى الزيت اللي كان قديم تيخرج، وكنمسحوها مزيان، نديرو لها nettoyage مزيان بواحد الشيشه. وابخي كنخويو الزيت جديدة، شي ما كتبقى فيها حتى شي حاجة، اي برا شي حاجة هكا داخله فيها فنيته. بزاف د الحوايج اللي كيخنقوا ديك la machine كنحيدوهم وصافي. كنديروا زيت نقية، وهي دي la machine ديالنا خدامه.